أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين.
بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم رب کا نوع بشر پر جو احسان ہے ہر مسلمان کا جس پہ ایمان ہے خالق بحر و بر کا جو فرمان ہے جس میں رشد و ہدایت کا سامان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے سرور انبیاء پر جو نازل ہوا آدمی جس امانت کا حامل ہوا جس سے آسان ہر کار مشکل ہوا وہ کہ جس کا مخاطب ہر انسان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے حرف جس کے ہیں سب محترم معتبر جس کی تفسیر ہے ذات خیر البشر رہبروں کا ہے جو آج بھی راہبر مستقر روشنی جس کا عنوان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے ایک رشد و ہدایت ہے منشور ہے زندگی کا مکمل جو دستور ہے حرف تا حرف جو نور ہی نور ہے جس کا عرفان خالق کا عرفان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے اس کا پڑھنا ثواب اس کا سننا ثواب یہ کتاب آخری ہے خدا کی کتاب اس کا پیغام ہے انقلاب انقلاب اس کا پیغام ہے انقلاب انقلاب چھوڑ کر جس کو انسان پریشان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے رب کا نوع بشر پر جو احسان ہے ہر مسلمان کا جس پہ ایمان ہے خالق بحر و بر کا جو فرمان ہے جس میں رشد و ہدایت کا سامان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے
يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس. اللهم أجرنا من النار. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.